السلام عليكم. اليوم درنا زيارة خفيفة لعمي كمال. وين شفنا عمي كمال؟ عمي سعيد، عمي سعيد، ربي يشافيه، السعيد قلب الحبة. ومعكم عمي ميزاشي. لا لا، الحمد لله، احنا شفناها وشوية عيان، وان شاء الله ربي يشافيها ان شاء الله. كاين هذا، كاين. يا ربي العالمين. جماعة كاع، ساحلي واسمه ابراهيم، كاع جماعة. خالد. علي. بشير. خالد، بشير، كاع تلاقينا. عبد الله. عبد الله، الحمد لله. رضوان. رضوان، جماعة كاع. جارو رضوان جارو. والحمد لله، الحمد لله، ان شاء الله ربي يجيب منين لنا. نروح؟ كمل كمل. إن شاء الله. روح كمل قبالة، كمل قبالة. هذا ما كان. الأمير. هات علي. السلام السلام عليكم يا جماعة الخير. اليوم رحنا لسعيد لاكنان، ربي يشافيها ومريض، وادعوا له ان شاء الله بالشفاء العاجل ان شاء الله. هكذا انا رحنا انا وميزاجي وكمال وابراهيم وبشير باشطة، même خالد قلت له عليه، وادعوا له ان شاء الله. ها ها هاو ميزاجي يهدر لكم تاني كاش كلمة. يا خويا، واش حاب نقول؟ الله يشفيه، الله يشفيه، ودعيوا له كاع، دعيوا له كاع، دعيوا له territoire national، دعيوا له كاع، ان شاء الله ربي يشافيه، راه شوية مريض، ان شاء الله ربي يشافيه، هذا ما الله يجعل له الشفاء ان شاء الله. هذا، ودعيوا له، دعيوا له، دعيوا له دعاء. هذاك هو الصح، الدعاء هو الصح عمي عبد الرحمن. كاع territoire national، كاع الحباب المقانن كاع لازم يدعيوا. صحاب المقانن كاع ان شاء الله. المقانن كاع. هو قد السعيد. سكينة، عنابة، سطيف، وهران، شلف، كاع يدعيوا له ان شاء الله، سكيكدا كاع. d'accord. territoire national، الجزائر كاع. Oui. لا، territoire national كاع ان شاء الله. هذه هي، عندنا بزاف ثاني ما قصرناش عمي علي. ايه، على كاين بالي بلي ما جديد، كاين قصرنا، ما كاين والو جديد واش. راك تشوف الدراري هما اليوم يهضروا دوكا خلاص. لا، les élèves ولا واش؟ ما كاين، وين راهم les élèves هذوك؟ لا جاو les élèves. كاين بزاف اللي راهم يقولوا احنا ريحنا مع موسى، ريحنا مع جيلالي، وما موسى يريح مع الدراري ولا كيف؟ ما كاش منها. ربي يرحمه. ايه، حتى انا قال ما لا قعدوا معايا، ما كاش منها. إيه، الناس تخرط، الناس تزوخ، الناس تحب توري روحها، الناس تحب باش يبان. هاد الناس هادو لهم يهضروا على الشون وهما صغار صغار، وهم يقولوا بلي ريحنا مع موسى مع جيلالي، انا ما فهمت والو. عمي علي حب يسلكهم باش ما يديروش الذنوب. باش ما يديروش الفتنة. وش بيك تكذب؟ انا تكذب ماشي مليح اللي يكذب. هاو كيما هاو السعيد، الله ربي يجيب له الشفاء على كل حال. هاو اللي يكذب وين وصل؟ ما يسلكوا غير فعلوا كاينه ولا لا؟ لا ما تسلكوني تاني واحد اخر. صح. علاش يقول لك يا سعدك يا فعل الخير؟ قلب الحبة هو. ايه، مول الخير دواه الخير. غير كيما كنا نقصروا ولا نطلعوا. باش تعرف. باش تشوفها، وكان سعيد لاباس به يمشي كدا منها، واليوم صبناه في الفراش. غير ما كيما يزغدش مسكين. كيما إيه. سي بيتو. سعيد ناس ملاح، عاقل. سعيد يعرف ناس ملاح. يقصر، مربي، إيه. هو قلب الحبة أنا. قلب الحبة bien sûr، هو يعرف يقصر، يعرف كدا أوه. يعرف يتكلم. ايه، حنا نهضروا justement على هاد الناس هادوما اللي يهضروا مليح واللي يقصروا مليح واللي قلبهم يغيدوهم صافي. الناس وقلبهم يكون صافي. ايه، اما الدغل وهذاك الحسد والبغض هذاك وكذا منا، وين راح يديهم يرحم باباك؟ وين؟ وين؟ ما يربح، ما يطلع عليه النهار. وزيد هاد الهواية يا عمي علي رحم بابك، الهواية اللي ما فيها l'assurance، ما فيها ما كاين الشهرية والو، تاعك، ما فيها والو. شوف والله يا ناصر، وزيد تربح العيب مع الناس. شوف شوف، يعني باتوا. حنا بكري كي كنا نروحوا نصيدوا ومن المقانن كدا منا، ça fait plaisir كي déjà نروح للغابه ونسمع مقانن يغنوا لداخل، نسمع نفرحوا. حنا نفرحوا كي نسمعوا المقانن كدا. مقانن بكري هو يتكلم في les notes هذوك، ما كاش من هذه تشبه ولا ما خرطي هذا كاع. مقني كان يغني هو يفهم لك la note، يكذب عليك. ودوك هذيك راهم كاع في logiciel وحرفوا كاع ال chant شوية chant هكذا، وداروا له واحد يدير له صوصه والاخر يدير له شغل طاو طاو، وراه طاو طاو déjà ما راهش exister. قليل باش تسمع في كاش تسجيله الطاوطاو. ايه طاطاجيو دوكا، وكاين كاكاجيو يقول لك طاطاجيو، راه طاطاجيو roulement طاطاجيو كاين ما كاينش، jamais يخرطوا. او كيما يقول la mouche، كيما la flûte، كيما هاد الاخرين، هادو هما اللي ناقصين. كمال هو اللي كان يقول لهم كي ما حبوش، ما هكذاك وما حبش باش يدخل في راسهم كمال. زمان. جيلالي انا حاضر والله غير استغفر الله يا ربي، جا جيلالي لل marché. كان زمان زمان. جا لل marché واش يدير؟ قال له كمال، قال له واش دار انا جيلالي؟ قال له كي كي انا حاضر فيها. كان خالد يسمع فيها. يقول لك دوكا يقول لك احنا باش ما نغلطوش الناس احنا في راسهم. كمال الرباعه تاع خالد تاع دور لهم. هضر معاه. normal. إيه كنت انا قلتها لهم للناس. بداو يصير. voilà. كمال. انا والله يا كمال في غيبتك في غيبتك. والله العظيم حق هذه تخدعني. اسمع. كان نور لهم. كمال. normal. استغل مليح. وبعد يبداو ماشي على هذه يا اخي، كانوا يهضروا على الجقجق، قال لك ما كاش، قال لك هبل كمال، اش هذا الجقجق هذايا؟ ايبا خطره جاب خليفة اللي كان يسكن عند كريمو. مات خليفة بوغوله. اللي بوغولا جابو الله يرحمه. إيه لا هو لا. لا لا. يدير جوفهم بزاف. تاع جيجل. 20 زاك. لا هذا تاع جيجل. شقفة تاع جيجل وين يسكن بوغوله. جابو يدير جق جق هكا، تسمع جق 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 جق، سمع له ماشي قال ما تزقيت لهم انا باط باط وكذا، قلت له اروح اروح، كنت تقول له كمال هبل، قلت له اسمع اسمع في المقرين، ماشي حنا اللي نهضروا، انا سما بينت لهم برك باللي كمال واش قال لكم، هاي لك هاك تسمع. علاش انا ننجم نقول باللي هاي وليك جاق جاق سما نوري روحي، قال هاوليك لا انا ما كاش هاد الاخر، قلت لهم كمال قال لكم كاين جاق جاق، كنتوا تقولوا ما كاش منها. إيه ben دوك هاو المقنين، اسمع من المقنين ماشي تسمع من الفم الانسان، هاي لك هي ولا ماشي هي؟ قال لك والله غير صح. وتما حسن شورفدها كان معانا تب وهدر فيها في الاخر دار فيديو قال لك بلي جاق جاق وكذا، سبحان الله. هذيك la chèvre قال لهم العطسه كذا هكذا منا هاكا ناصر في تسهيل المرجع، واحد بدا دار تسجيله وانا نسمع، قلت له يا عاود عاود ولي شوية اللور، عاود رجعها شوية اللور، قلت له ما هذيك la chèvre اللي قال لكم عليها كمال، انا هكذا قلت ننجم نقول هاي la chèvre، بس انا قلت لهم لا لا هذه اللي كان يفهم فيكم كمال. قال لك كيفاه؟ إيه ما العطسه محمد يديرهم قال لك ما كاش منها. اسمع اسمع هذه ميزاجي درناها في roulement يسمعوا به. خلينا من roulement، حنا نكملوا في اسمع ابراهيم. شوف كي قلت لهم انا هكذاك في المقنين، انا درتها لهم فمي وزدت درناها في المقنين. هذاك سعيد القصير واش قال لهم؟ قال لي هو هي عليهم، راح في باب الواد وقالوا لي la crête، قلت له la crête هاو الناصر جاب المعزه en personne هكذا، جابها حيه ودير فيها، دير فيديو دير فيها كيما دارها المقني كيما درت انا بفمي. راه تشوف التليفون ديالك واقي دوك نديرها لهم. واش دار؟ دار انت قلت له ما ليك، قلت له درك اسمع ادي المعزه كي راك رايح لباب الواد ادي معاك المعزه هذيك وريها لهم، ومن بعد قول لهم هاي المعزه دوك ولا la crête la crête ولا العطسه، هاي العطسه عمي عبد الرحمن باش تشوف بلي preuve ما يحملوهاش. Pourtant باينة كي يسمع، ودوك ولاو كي يسمعها يقولوا هاي la crête، هادي ريحو tranquille، ريحو ريحو. وهادي la chèvre وهاد la mouche وهاد rouillé bouffé sèche، يا اخي كمال اللي كان يقول لهم ما حبتش باش تدخل في الله راسهم. يرحم بابك، الله يرحم بابك يا كمال. ايه alors دوك انت كي تهضر معاه تداوس معاه الله يسهل عليك كيما حب يقولوا الله يسهل. زاك زاك ماشي انا ولا كنت. بارك الله فيك. كنت معايا ولا ما كنت معايا؟ كنا انا انت ولا احنا première fois دخل فيها نيشان تاع Air Algérie، قسما بالله ما يعرف، والله ما يعرف. انا حكيت ال passage كاع عنده goudron senior كاع يقول لي يا قدور goudron، بصح واش ال passage على بالي، بصح فهمني، يقول لي goudron senior ما نعرف كيفاش، يعني ما عرفناش. يقول goudron يحصل في ال route senior فاهم. رحنا ليه انا وكمال وفر وبعد بقى تما اللي رحنا للبحيره، بعد سمعنا موسى تاع البحيرة وبوقام ومخي هادو صح قالوا غير واحد، كان غير واحد وما يعرفونوش، غير واحد في الدارة، غير واحد، غير واحد في كانوا الدارة. يديروها بزاف تما هذوك. غير واحد شباب، بصح ماشي من هذيك les qualités، كان معايا علي وما حكمناش غير واحد. تاع البحيرة عمي علي. يا اخي حكمتوا. تاع الدارة. تاع البحيرة ماشي لا لا. يديروا. تاع البحيره. تاع الدارة. تاع البحيرة ماشي يديروا. تاع البحيرة ما ماشي يديروا كيا يجي. لا، يديروا الصبصاجي وما يديروا الصبصاواجي. يديروا. ايوا الصبصاجي سمعتهم كامل هذوك اللي عندهم يديروا الياليا هذوك. ديالي هادو مدايرين passage. كاينه. البحيرة كانوا كاع بها. يقول لك devant راه مع la passade هذيك تاع الياليا جيب. لا بوليزي كلوتر يخدم. وبلجي وفينيها. قال لهم كاكاجيو. ديال يجيو هما يديروا هادو devant ديالي. différent. الياليا جيب يديروا هذوك في البحيره. انا هما كلاسينها comme devant لياليا بصواجي، ويقول لك passade rare لا disparu كاع. هذاك المقدار هذا كان. ويديروا هكذاك. unique. secteur يديروا هذوك normalement كاين هذيك اللي en face واقيلا كمان اللي en face. راح كمال راح. ها يا ميمي زاشي هيا. هذيك قال كمال حكمته كرشو برك. نكملوا من قبيلة كيما لي باينة ما عندهمش الكازرات عمي كامل. ما عندهم passade باينة، ما عندهم سياسة، عندهم طروجي، وعندهم تسواطي كاروبي. كالوز عندهم sortie كالوز، passade كالوز. passade كالوز الاخرين اللي من فوق كانت عندهم la passade كالوز، واحد noyau كانوا يديروا passade. يديروا passade كالوز. من بعد كي دخلت ديال ابراهيم الباينام تكروازا. تما معاهم. دوك انا على حسابك انت عمي ديال كامل. ابراهيم كي كان بكري في ديال ابراهيم آه. ما كانش عنده passade باينام و passade كالوز، ما كانش عنده. كي دخلت ما زاد ولا ريش هادي. وسما كي تكروازاو مع هذو ولا ريش. شو هذاك شير اللي كان. هذا ما ولا كان. مرفه عمي كامل. ولا مرفه. تاع باينام على حساب عمي كامل بلا دالي ابراهيم ما كان والو. إيه، بصح كان يتبع البكير هذيك الجهه، واش بيك؟ تبع البكير. ايه وكانوا même الاخرين كانوا يتكروازا، وين يتكروازا؟ حتى ترياله مع من يتكروازا؟ لو عندهم هادو لو عندهم الكالوبي. لا، كان هذوك اللي في باينام كانوا باينام ماشي وين تخلص باينام من à gauche، هذوك تكروازاو مع بني مسوس، parce que les بني مسوس كانوا في فيضاد. فيضاد. وكانوا هذوك يحطوا تما يرعاو تما الجوايا وتكروازاو، ولاو les بني مسوس تروح حتى تما ينشي وين كانوا وتكروازاو كاع. والجزر. non، ديال ابراهيم ما عندوش جزرة سواطي كالوفي، كي يكون ديال ابراهيم بني مسوس هذه هي. ودوك ما قعد والو، لا ديال ابراهيم لا بني او مسوس. كيما sélecteur كان يحب المسوس ثاني. عمي مصطفى sélecteur ربي يرحمه. الشوشة هذوك مع الاخر. شي عارف. هذوك هما اللي كانوا. الله يرحمه. مع الاخر كاع ولا طلعوا مع موسى. علي بوشوش. مع الآخر. ما يعرفوش. انتم لحقتوا بهم عمي عبد الرحمن ديال ابراهيم. انا طلعت مع راشد طرطوشه وبعلو. راشد طرطوشه كان. نعم هو. بعلو طلع أويو. معايا. مع صاحبك معايا. مع اويو، اوه مع الاول طلع معايا بعد. علاش كيف معاك ولا اوه ما شكون دانا؟ اويو. اويو داني باينة. ايه وشكون ذاك؟ مع موسى. ايه ها هو يو كنت تجيبو. راشد طرطوشه. اويو داني باينة. معليش. الله يهدي ما لا لا، ذاك الفيدا الحبيب. الله يهدي ما خلق. والله غير- يعرف هو في دارو باينة قبل خويا محمد. شوف لكم فاهمك انا واش دار؟ قال لك انا موسى دا هذا رشيد ولا شكون؟ جارو. انا عارف. جار موسى، وموسى قال لرشيد، قال له مالك تديك شو؟ قال له ايه. هو راح دا اويو. اويو ياسر اويو دا كمال قال لك هو يحكي فيها. لا لا قال لي انا وبعده. الدراري اللي طلع معليش، أنا ما يهمش. هذه اللي انا نقول لكم داكم في جوج. لا لا هذا ماشي كمال. ما يهمش هادي داني ما تهمش. ديتو والله ما تهم. 69 انا حكيت روح 69 يا درهم. 60. كما كي نحكموا جيب تدك. ما نهضرش معاك. لا لا هما صحاب. راشد الخوجه وبعلو وخويو. ديجا راشد عنده الجن شوية مريض. تباني ولا هارون بعلو. ونسقسيك عمي ميزاشي نسقسيك دوك انت 45 passades هادي تكزيستي كاينه منها. خويا هما 45 لا قد دوك نولي لك عمي. لا لا ماشي مقلين يدير. لا، لا، لا. لا ماشي مقلين واحد يدير 45 كاين 45 passades واحد تعال عنده. هاتب عند هذاك اللي ما عندوش عند هذا ال complément تاع هذا تسيبو عند الاخر كي تجي مليح وكاع. ماشي هما ما فهموش دوك les passades وما في الهضرة تاعو ما فهموش كي كما قال كانش يحسبهم. 45 passades sept بصح هي كاين 27 قال لك passades ولو 13 par هكذا كمان و5 devant. الناس ما فهموش هو غير قال لهم كاين 27 passades ومن بعد يتفرعوا لداخل كذا اللي سمعته انا بلي باش يفهموا هكذا كمان. بصح كي يقول لهم 45 passades sèches اللي يخدموا مش يفهموا يقول sèches sèches مقلين واحد اللي سمعته. كاش هادي sèches. يخدم واحد les passades واحد مقلين هضرك على مقلين واحد sèches شوف شحال نهار قال عمي كمال داو دي ب la gomme ونحيها اخي. même هادي sèche جيب الاخر بونجا ونحيها هادي sèche ما كان. sèches. ايه. sèches كاين. انا كان les passades. ماشي les passades sèches les passades sèches. ايه. passades sèches. لا لا كاين جوج. جوج والله غير les passades sèches la sèche تاع الباسادا. هادو les sèches هادو كيما نقولوا كاين زواوش تسمى عندهم قيمة valeur فهمت كيف؟ يا ودي كي يهضر بنادم يقول او دار مدام طاف طاف sèche ولا دار طاف هكذايا هما سمعوا sèche هكذا يقول لك حسبتهم. sèche ماشي sèche. sèche كيما نقولوا هذا زواوش ولا قال لك قال لك اللي تصيبوا فوق الحمار قولوا مبروك العود. قول مبروك العود. الهضرة تاع تكون جبدها نهار كان يقول هذا في باب الواد قلنا له انت ما قال لك نسمي كيما الحبانه هذا ما كان. هذوك les passades هذه معليش. يقولوا لهم كيما يهضروا بها. لا لا هذا معليش رانا لا نهضروا. بصح واحد ماشي هنا ما نجبدوش. حتى واحد. voilà، هادو دوكم يجبدوا هذيك العبسه ما يهضروا فيها حنا ما نعرفوها. معليش معليش ما صرا والو. اما شوف هذه la mouche وهذه la flûte وهذه وحق يا ربي ويا كاع كمان خرجوا يا من عندي ما كاش واحد. واشر كامل واشر. لا ولا هذا normal. والسؤال ما كاش ما يعرف معليش ما معليش يسمعوش بهم كاع. معليش نوليو حنا نتناقشوا برك نقصروا برك. لا. واش معناتها sèche؟ واش يقصد؟ يغابوا الطيور جات لها ناقوس. الله يهديك. و sèche عمي علي وشنو؟ روحوا روحوا. هذاك هو الوقت. الوقت يبقاو على خير.